مازال الامين العام للمنظمة المغربية لحقوق الانسان. الان كنتواجدوا بفندق هاجر. هنا كنبغي نشكر الادارة ديال فندق هاجر وجميع العاملين. اليوم باسم الامانة العامة للمنظمة المغربية لحقوق الانسان هنا كنبغي نقدم الشكر على الدعوة الكريمه. كنبغي نشكر جميع العاملين، الحاج محمدي، بمناسبة تخليد الذكرى 49 للمسيره الخضراء المظفره. ودائما كيبقى الشعار الخالد والابدي: الله الوطن الملك. اذا كل احترام والتقدير لجميع العاملين بفندق هاجر الا كنحيي الحس الوطني ديالو، ودائما كيبقى الشعار ديالو الابدي: الله الوطن الملك. كنشكر الاخت غيثة الدعوة الكريمه، كذلك جميع الاخوة، الحاج محمدي، الناس المحمديه، الناس طيبين، الناس وطنيين بامتياز. كنبغي نشكر كذلك السي احمد بوعطير، الاخت سالكة من جهة الداخله، جميع الاخوان ديال الموسيقى. الا كنحيي جميع الاخوان، وكذلك ما نساوش الاخ هيني. بطبيعة الحال. كلمة الاستاذ. الله الوطن الملك. تبارك الله عليك.